السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله يلقاكم بتمام الصحة والعافية. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم واحد الاقتراح اللي سهل وبسيط جدا. غادي نشارك معكم اصابع الباذنجان. عندي هنايا جوج ديال الدنجالات اولا الباذنجان. غادي نقطعوه هكا على شكل طولي، هكا شرائح. من بعد هذوك الشرائح غنقطعوهم الى شكل طولي بهذا الشكل هذا، يعني الطريقة موضحة في الفيديو. فين بعد ما قطعته على هذا الشكل غادي نجيب واحد الانيه فيها الماء، وغادي ندير هذاك الدنجال كامل وغادي ندير عليه الملحه، وغادي نغطيه هكا بواحد الطبسيل باش يدخلوا هذاك الماء، ونخليه هكا واحد 20 دقيقه تقريبا. وجانبا غنحضر هذوك التوابل اللي غادي نتبل بيه هاد الدنجال. عندي هنايا لا شابلوغ، اختاروا هكا النوعيه اللي كتفضلوا. انا عندي هاد النوعيه هذه. غادي نضيف ليه الملحه، نقياسكم هكا في الملحه. غادي نضيف كذلك الابزار، وغادي نضيف معلقه صغيره ديال الثومه بالاعشاب، الا عندكم الثومه عاديه ديروها. وغادي ندير كذلك معلقه صغيره ديال الاعشاب منسمه، اولا الا عندكم هكا الريحان ديروه، يعني الاعشاب اللي كتفضلوا نتوما. تقدروا ديروا كذلك القزبر يابس. وغادي ندير كذلك معلقه صغيره ديال التحميره اي بابريكا. وغادي نخلط المكونات مزيان مزيان بهذا الشكل هذا. من بعد غادي ندوز لذاك الدنجال وغادي نصفيه من الماء اللي فيه، وغادي نحاول هكا نشفوه بمنديل هكا نشاف بهذه الطريقه هذه باش ما يبقاش فيه الماء. ضروري ما تصفيوه وتنشفوه مزيان مزيان. صافي غادي نديرو في هذه الانيه، وغادي نضيف ليه واحد البيضه، وغادي نخلطو مزيان مع هذيك البيضه بهذا الشكل هذا. صافي غادي نضيف الخليط ديال الشابلوغ. الا عندكم داك الشابلوغ العادي داك الاحمر المطحون فديروه من الاحسن. غادي نضيف كذلك 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون اولا زيت المائده. صافي غنخلط كل جيدا بهذا الشكل هذا حتى كيتلبس مزيان بداك الشابلوغ. تقدروا انا غندخلهم الفران، تقدروا نتوما تقليوهم في الزيت، يعني لكم الاختيار. غادي نضيف كذلك واحد 2 معالق تقريبا ديال القزبر ومعدنوس، والقليل هكا من الجبن هكا مبشور اللي كيبقى اختياري. صافي غنخلط المكونات مزيان، وفي هاد الاثناء الفران ديالي راه ساخن. غادي ندخلهم الفران يطيبوا من التحت ومن الفوق، العافيه تكون هكا مهيله. بالنسبه لي عندي الفران ديال الكاس. غادي نجيب اللاطه ديالتي اللي فرشت لها ورق الطبخ ودهنتها هكا بقليل من الزيت، وغادي نستف هذوك الاصابع ديال الدنجال بهذا الشكل هذا. كيجيو هكا صحيين، يعني بدون قلي. غنستمر هكا في التستاف، وغادي ندوزو. بقاو معايا ندوزو نحضروا الصلصه المرافقه اللي كتجي، واحد الصلصه اللي كتجي بنينه ترافقوا بها هكا الدنجال ديالكم. وانتم كتشاهدوا الفيديو ما تنساونيش اخواني اخواتي من داك اللايك ديالكم تشجيعا لنا، واشتركوا في القناه الا كنتم ما مشتركينش. جزاكم الله كل خير. وندوزو نحضروا الصلصه اللي سهله. وغادي ندوزو نحضروا الصلصه ديالتنا. عندي هنايا ياغورت طبيعي بدون سكر. غادي نضيف ليه معلقه صغيره ديال القزبر ومعدنوس. غادي نضيف ليه كذلك الملح على حسب الذوق، قليل من الابزار، معلقه كبيره تقريبا ديال زيت الزيتون، وقطرات من الخل، وكذلك معلقه صغيره او معلقه كبيره ديال الصلصه الجزائريه صوص الجيريان على حسب الا متوفره عندكم بطبيعه الحال. غادي نخلط المكونات ديالتي مزيان مزيان حتى كنتحصل على واحد الصوص. كتجي لذيذه هاد الصلصه هذه، غير جربوها واعتمدوها. صافي هذا هو القوام ديالها. غنفرغها هنا في هاد الانيه اللي صغيره، وغادي نقدم معكم الدنجال من بعد ما طاب. هذا هو الشكل ديالو بعد ما خرجته من الفران.
الصراحة كيجي هكا مختلف على باقي الوصفات اللي كنجربو ديال الدنجال. لمحبين الدنجال طريقة صحية في الفران، كيف ما قلت لكم تقدروا تقليوه في الزيت، يعني لكم الاختيار. صافي، وغادي نقدموا معكم بالصحة والراحة. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسوش تبارطاجيو الفيديو اولا تشاركوه على مواقع التواصل الاجتماعي مع الاصدقاء ديالكم، العائلات ديالكم. كنشكركم على حسن المتابعة، وكنخليكم مع بعض الوصفات اللي عندي في القناة. كنت نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير. والسلام عليكم الى فيديو قادم بحول الله، الى اللقاء.